كما نعلم جميعا أن معظم الدول تشهد في بداية فصل الخريف والشتاء. في هذين الفصلين تبدأ درجة الحرارة بالتقلب وتنخفض بسرعة. في هذه الفترة تتعرض الطيور لمشاكل عديدة، مما يسبب لها أمراض تنفسية حادة. تعتبر الأمراض التنفسية مشاكل وأمراض خطيرة، ويمكن حتى أن تسبب لموت الطيور. لذلك يجب دائما مراقبة الطيور والعلاج بسرعة. في هذا المقطع سوف نشاهد أسباب وأعراض الأمراض التنفسية، كيفية علاجها وكيفية تجنبها والعلاج الخاص بها. يمكن أن تمر الطيور بقصر في النفس، وفي الحالات الشديدة قد تعاني من نوبات الاختناق التي تستمر لعدة دقائق، ونتيجة لذلك يصبح العديد منهم ضعيفين جدا للوقوف على المجاثم، فيلجؤون لأرضية القفص بدلا من ذلك، وتكافح بشدة للحصول على ما يكفي من الأكسجين أثناء التنفس. فتحاول بعض الطيور مساعدة أنفسها من خلال الإمساك والتسلق بقضبان القفص فاتحة فمها. هذه الحركة تمكنهم من توسيع القصبة الهوائية، ويصبح التنفس أكثر سهولة. في كثير من الأحيان إذا استطاع المرء أن يسمع صوتا مع كل نفس يأخذه الطائر، يكون نموذجا للعدوى التنفسية. أيضا تحريك الذيل صعودا ونزولا مع كل نفس، ويمكن ملاحظة حركة الصدر أيضا عند التنفس. تميل العديد من الطيور إلى المرض في حالة تعرضها للتيارات الهوائية أو التغير السريع في درجة الحرارة. الطائر الذي يعاني من البرد ينفش الريش ويتصرف بشكل بطيء، وفي حالة مرضه بالزكام قد يعاني من سيلان في الأنف، ومن حين لآخر قد يعطس الطائر. هناك أنواع أخرى من العدوى تؤثر على الجهاز التنفسي السفلي من الرئتين والأكياس الهوائية، والطائر سوف يصدر أصوات تشبه السعال، رغم أن السعال ليس مفردا صحيحا، لأن الطيور غير قادرة على القيام بذلك، لأن ليس لديهم أي حجاب حاجز. ويسبب هذا الاختناق وبسبب هذا الاختلاف في علم التشريح يمكنهم إصدار أصوات مشابهة للسعال فقط. في هذا المقطع يمكنكم مشاهدة الآن هذه الأنثى من البادجي، والتي تعاني من عدوى شديدة في الجهاز التنفسي الداخلي، ويظهر التنفس الصعب الأصوات التي يمكنك سماعها في حالة مرض الطائر. على عكس البرد عند البشر، فإن المرض عند الطيور لن يشفى من تلقاء نفسه. إذا لم يعالج البرد أو الأمراض التنفسية الأخرى بمضاد حيوي فسيصبح مزمنا. في أسوأ الحالات ستدمر العدوى الكير، وسيتم توسيع الخياشيم. وتشاهدون هذه الأنثى قد سبق لها المرض بالبرد، وقد توسع الخياشيم الخاصة بها، وعانت الألم بسبب التصاق المخاط بالغشاء الداخلي للكير.
وبمجرد تضخمه لن يعود لحجمه الطبيعي وسيشوه كما تشاهدون ذلك. لذلك دائما يجب العلاج بسرعة قبل تقدم الحالة. هناك طريقتين لعلاج البرد والأمراض التنفسية. الأولى وهو بالعلاج البيطري أي الأدوية البيطرية، فيجب استخدام تايلوفت أو الدوكسيسيكلين أو التيراميسين، ويستخدم بمقدار ملعقة صغيرة على نصف لتر ماء، وتستعمل لمدة 5 أيام مع تغيير الماء بشكل يومي. وأيضا في هذه الفترة لا يجب النسيان ذكر أنه يجب منع جميع أنواع الكالسيوم عن الطائر المريض كعدم الحبار أو الفيتامينات التي تضاف للماء. وأيضا يجب تجنب تقديم الخضروات والأغذية البروتينية في هذه الفترة حتى يثبت العلاج ويكمل. الطريقة الثانية للعلاج وهي العلاج بالأدوية البشرية. يمكن إحضار كبسولات الدوكسيسيكلين أو محلول أريثروميسين. بالنسبة لطريقة العلاج بهذه الأدوية فيمكن طحن حبة أو خلط البودرة مع نصف لتر ماء. وأنا شخصيا أفضل تقديم العلاج مباشرة في فم الطائر، لأنه في هذه الفترة غالب الطيور لا تشرب الماء كثيرا، لذلك العلاج لن يكون فعالا وسريعا. بعد تجهيز الدواء يمكنك تخزينه في الثلاجة وإعادة استعماله، شرط ترك لمدة حتى يستعيد حرارة الجو قبل تقديمه للطائر. وكل فترة في اليوم تملأ كمية قليلة كالتي يشربها الطائر من المشربية وتقدمها له مباشرة في فمه. ويتم استخدام هذا العلاج المخزن لمدة 3 أيام. بالنسبة للأمراض المشابهة هناك أمراض مماثلة للبرد، فيمكن أن تشاهدوا المقطع الخاص بالفاشل الرئوي وكيفية علاجه الصحيح.